الراهم دونيت مرحبا يسون. كتواليم. السلام عليكم جميعا اللي راهم معايا يسمعوني، اللي راهم يتبعوا فيا، مرحبا بكم. قبل ما نبدا نسلم عليكم كاع. الحمد لله، ان شاء الله راكم كاع بخير وعلى خير. نرحب بكم جميعا، مرحبا بالجداد اللي دخلوا عندي، مرحبا les abonnés تاعي الجداد، وشكرا اللي كانوا عندي من قبل. ان شاء الله غير حاجة مليحة اللي تشوفوها من عندي. تحياتي لكم جميعا، نورتوني فرحتوني بكم، راني هنا وبكم راني نكمل، بلا بكم ما نقدر ندير والو. هكذا مالا راني دوك حليت live، نقعد شوية معكم دردشة قصيرة. مرحبا اللي دخل معايا، الزول سلامة، مرحبا بك، مرحبا، السلامة خويا، السلامة. شكون معايا؟ OK، صحيت اللي دخل ما خلا حتى بنا. هيا معليش، تاع سلامة الزول، على سلامة يسك، مرحبا يسك، مرحبا بنتي شنو. ما تنسونيش برك بالبصمة، اللي دخل يخليني البصمة. ما على باليش ولا راكم تسمعوا فيا، ان شاء الله راكم تسمعوا. هيا هاي. Siete. OK، على سلامة، سلامة، رانا قاعدين، راني في القهوة هنا. نستنى فيكم، مرحبا بكم الزون، مرحبا يسون، دخلوا دخلوا. على بالي بلي الصيف الناس كاع راهم برا، راهم يصيفوا. هاد طلة خفيفة حتى انا ما نبطاش مع السخانة هادي، على بالي صعيب الحال. الزول. دخلوا ثلاثة فيهم ما داروش لا بصمة ولا ما نهضرش على منتدى، البصمة هذيك ما قدروش يديروها. كريم الخير، انا ندخل عندهم اول ما ندير البصمة، معليش كل واحد ربي يعطيله على حسب قلبه. صحيت، شكرا البصمة، شكرا. لما خليتوش واسمو comment تلاس ديروا بصمة كيما يقولوا بلي راكو هنا. مع السلامة. شنو نشوف؟ شات. OK، هاني معكم هنا، نقعد شوية. هكذا، مرحبا بكم، شكرا على البصمات. اللي دخل ما ينسانيش بالبصمات والمنتدى. سلامة. بصمة ومنتدى. على بالي صحاب البلاد قاع هم راقدين ومبحرين تاع البحر دوكا. على بالي على بالي على بالي. نشرب شوية ماء. مرحبا بك، مرحبا، مع السلامة. ندخل عندي. راهي la piscine ماشي معمرة اليوم ماشي السخانة مليح مليح، بصح ça va كاين humidité اليوم. كيس نحط التليفون يعياني، نحطو برك هكذا وخلاص ندير شغلي. اللي يدخل على السلامة، اللي ما دخلش معليش. مشكورين كاع جميعا. هاهم الكوزينة يديرو في الحس الحس والحس. زون زون على السلامة، مرحبا بكم، مرحبا بالأحباب. اليوم رحنا tournament تاع ال football Algerian community، داروا لعبوا ال football الدراري. على السلامة، مرحبا بك، على السلامة. ما تنسانيش بالبصمة، بصمة. شكرا، مرحبا بك. والله الناس قاع تاع البلاد رقدوا، تاع هنا ما علاباليش واش راهم يديروا. وانا نجوز في وقتي معاكم. الفيديو راني رايحه نحيه دوك خلاص. عييتو ما حبيتوش تقصروا شويه. ويمكن بزاف لي راهم حلو. مرحبا بك، السلامة السلامة، مرحبا بك. نشوف شكون راهو حل دوكا. ممكن occasion. اوكي صبرينا زول في اللامة، صبرينا زول مرحبا يسم نكي أمزو أمزورو أمزو أمزورو زورو سمكتضيت زورو. متى عزيز كيما بالخير كيف عم خليها بارطاجي الفيديو ثورة صحيت يعطيكم الصحة. صبرينا عقلي ديجا 4 ساعة ولاش من يديك شمال نكيام زورو هاي فما غتساها سمحت زورو والله اسمي قلي قيمة ذاكي 4 ساعة قيمة وحدة ناس ولا غلقا نقاد خدمة حوايج نابل نقا خير ناس تصنو كديكات. استغفر استغفر استفهم الظن استفهم الظن استفهم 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 الظن. انت تكتب طايم مليح. استفهم الظن ناس فهم الضيين نعرف نفهم مشكين اتصال الساكن. السلامة اللي دخل تاني، السلامة مرحبا. هادك الشي الظل نفغن الظل نفغن ناس قيمتي طلع يمو ما كقلت طلع يعصيك يعني روح غلقة مرة راح اخذ مع الحوايج الكمبيوتر مقرر خرج بزاف للشغل. اما لم تصيري اوكي نكتب بالفرنسية باش تفهمي. استفهم هم الله استفهم الله استفهم استفهم. فرنسية يا اختي ما ندارلهاش فرنسي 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 صعب في الليل. وانت في لا فرنسي وانت في لا لونجلي لا تعرف نبدوك ديك شوية شوية سويسة عندي باني منا. شكين اتصالك من السك نقول داك ماشي تحديث كي دبيغا لا بيسين والله هذا توثاكا. سكي وكنين غمى الحال ذاك. يطيش تقصحت نهضر عربية فرنسية وقبايلية طاس بزاف. اللاب أم وائل، أم وائل المغربية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بك أم وائل، يعني نعطي لك مفتاحها في الموفق. شكرا لك على الزيارة وعلى الطلة وعلى البصمة. مرحبا بك. جبلي ربي انت يا جديدة عندي، أول مرة تدخلي الحفل تاعي، مرحبا بك، منورة بك، نورتيني. ها انت وريتي الفيس تاعك هنا وتشيك، الاخرين كاع يدخلوا ويخرجوا، يدخلوا ويخرجوا. يعطيك الصحة، مرحبا بك، زيارة مقبولة إن شاء الله ومردودة. قلت ما نقعد شوية معاكم تونسوني هكذا مع الساعة هكذا، ندير كيما وحدة قالت لي قعدي معايا دوك نغلق، ما تروحيش دوك نغلق. قعدت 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 قعدت، هي ما غلقتش. قالت لي لازم يكون عندي مشاهدين 5 باش نغلق. عجل اليويو ما يقبلهاش. ومن بعد واسمو انا كنت ندير في شغلي، قلت معليش نخليها راني نسمع، معليش نعاونها. سنيت سنيت سنيت، دارت 2 سوايع ونص وهي ما غلقتش. ومن بعد هربت من عندها. قلت لها خلاص. جوزت واسمو سويعة تاعها معانا. ان شاء الله انا فيا نعس كيما انايا، ما تفكرينيش انا والله. وكان ماشي بنتي اللي جبتها la piscine والله ما راني راقده، لا غالب عبرتيني عليها. عبرتك. انا هكذا كي ندخل لكاش واحد داير حفله هكذا نخليه شاعل نروح نرقد، هو على حسب زهرو. قالوا البصمه تاعو والتعليق، ونخليه يشعل حتى نوض، ولا مازالو تما هكذا نخليه نكمل الحفل تاعو ولا خلاص خلاص. وما التليفون تاعي راهو يتفرج فيه، درت له مشاهدة وخلاص. منين انتي؟ انا من الجزائر، من القبائل الكبرى، من ولاية تيزي وزو. انا قبيلية من ولاية تيزي وزو. كنا صبرنا غلبك نعاس. الجزائر والمغرب خاوة خاوة، هذيك هي كاع خاوة خاوة. واش نديرو جيران وانا مخلطين كاع دوكا، يعني ما تقوليش même المغرب تونس OK même تاع l'étranger c'est كيف كيف، انا كاع مخلطين، بنتاعنا كاع تخلط. بالتوفيق حبيبتي ان شاء الله. شكرا. راهي الساعة شحال؟ وقيلة 4:30، وقيلة 24، 24 دوكا وقت وقيلة تشربي قهوة. انا ما فهمتش المغاربة ما يرقدوش بكري. على 10 ل11 نسمع لهم ولادهم مازالهم يلعبوا. قناة حي بوجيبر، السلام عليكم. سلام، مرحبا بك. العسلامة، تعبانة شوية نرتاح، كي ما تفكرينيش والله، غير ارتاحي ولا حبيتي ترتاحي. انا كي نكون واسمو كي نكون عيانه، والله ما نقدر ندير والو، راسي يتقال، ما نقدرش ن concentrer. لو كان ما نرقدش ما نقدرش نكمل النهار هذاك، صافي. بجبير منير منورة، بجبير منورة. أم وائل قالت لك منورة، منورة بوجبير. مع السلامة، إلى اللقاء آخر. هذه ما فهمتهاش، آخر من بعد وقالنا نباتو، هذا زوتا ما فهمتهاش. شكرا بزاف حبيبتي، مع السلامة. واسمو قلنا يقولوا صحة نعاسك، روحي تريحي باش تكملي النهار تاعك. شكرا على الزيارة أم وائل، زيارة مقبولة إن شاء الله ومردودة، يعطيكم الصحة. تنمير تطاس فلان تنمير. واش راكي قناة حي بوجبار؟ واش راكي لاباس؟ الحمد لله. انتي واقيلا كيف في الجزائر ياك ولا في المغرب؟ لاباس الحمد لله. والمحتى عندكم سخانة ياك؟ حنا هنا سخانة بصح ما كاش شميسة اسمو، او حتى la piscine ما كاش بزاف الناس. هادي la piscine برا ما كاش الناس فيها بزاف. غادي نسوي باش نجي، ما قدرتش هاي la piscine ما كاش بزاف الناس، مانيش حابة نحكم الناس تاني. شهوة خليفة وتدابير المنزلية، مرحبا بك. السلام عليكم. السلام عليكم. واش راكي؟ لاباس حبيبتي؟ لاباس لاباس، مرحبا بك. انا كيما نتوما في السخانة. مرحبا بك. قالت الشهيوات، قالت لك مرحبا بك ابو جبير. بوجيبر بوجيبر بوجيبر. أم وائل ترقد نعس التعيات راح ترقد. صحيت على الوريدات، صحيت. أنا نقعد شوية برك معاكم. ونسوني شوية. ما نحبش كيما يبانش واسمو هكذا، ما لقيتش باش نحطو. باش نطلع فيه هكذا ما قدرتش. خليفة شكرا بزاف حبيبتي، الله يحفظك. قاتلك بوجبيرة. ام خليفة لاباس عليك؟ واش راهي اختك؟ لمحة حياتي بتوفيق لك، شكرا مرحبا بك لمحة حياتي، اهلين اهلين وسهلين، شكرا لك مع الزيارة. شوفوا الزين ولا طاي la piscine، غير الزين ولا طاي اللي كاين. شكرا بالتوفيق، يعطيك الصحة حياتي، لمحة حياتي، لمحة حياتي، دفتر حياتي، حياة حياة اسم مليح. خليفة مرحبا بك، لك الشكر، تحياتي للجميع، بالتوفيق لك، يعطيك الصحة حياة. واش راهي المرأة الناجحة أم خليفة؟ شكرا لك بزاف حياة، شكرا، يعطيك الصحة. الله يوفقكم ان شاء الله. اللهم امين. مرحبا بالجميع. كي يجوز واحد نحبط الكاميرا لتحت هكذا باش ما يبانش مليح. مرحبا بكم اللي تدخلوا، عسلامة. الله سخانة الحال هنا، ما قدرتش نكمل. Stop announcement back to poolside, that's back to poolside, thank you. That was back to poolside, sorry. مرحبا بكم. مرحبا بالجميع، منورين بكم. مرحبا بكريمة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منورين الكاملين، منورة بك كريمة، مرحبا بك. سلامة، واش راكي؟ لاباس عليك؟ أهلا بك، شكرا لكم، مرحبا بكم كاع. خليفة مرحبا بك. حياة خليفة، مرحبا بك، شكرا لك بزاف، الله يوفقك ان شاء الله، اللهم امين. كريمة، مرحبا بك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام، مرحبا بالجميع، مرحبا، السلامة، مرحبا بكم، نورتوني. واش راكم؟ واش راكي كريمة؟ لاباس عليك؟ كاش سخانة؟ چیز یه آقای اومد تهران امروز ساعت 6. فردا ساعت 3 بامداد میره تهران. قاعدتا شاید بره خونه و شاید فردا هم، شاید پس فردا هم. احتمال داره. هيا. شاید هم بهش هر بستش 90 تاست دیگه، هر بستش 90 تاست. من رفتم 5 تا خریدم، عمل کردم که دو تا. یعنی در واقع پنج، یعنی دو تا بسته است، دو تا قوطیه، ولی هر کدومش باید 90 تا باشه. من یه سه تا دیگه هم اضافه کردم، قاطی کردم تو اینا شکوندم بالاخره. اون اگه، آره، اگه پنج تا می‌دادم نمی‌برده. و من نمی‌شناختمش. یه نفر از دوستا گفته بودن، گفت یه نفر داره میرم باز با منت و این چیزا، بالاخره دو تا رو گفت. من خب خوبه. حالا اینا رو من چپوندم پر لب به لب، لب به لب. ولی حدودا 450 تا میشه دیگه. آره، اینا رو حالا بگیریم، مصرف کنیم. حالا من اگه راضی بودید، من بعدا بازم می‌فرستم. فقط حالا ماما، خود پوری سوری، مهدی، اینا، هر کسی یعنی 40 سال به بالا، خیلی ضرری اصلا نداره ولی فایده داره. دقت کردیم؟ شكرا لكم الجميع يدخلوا عندي، اهلا بكم، مرحبا بكم. آره، نرسیدم. فقط یک چیزی، چون اینا رو توی قوطی که میریزن، تقریبا یک سومش پر میشه، بقیه هواست. به خاطر اینکه این هوا اینا پس نچسبن به هم. ولی خب من یه مجبور بودم، اینا رو هم کردم. آره، اینا رو یه ظرفی که از اون ظرفای گردار هست، اینا رو جداشون بکنیم که هوا باید بکنیم، چون مگر چسبیده به همه. تا مصرف کنیم، مثلا تموم بشه، شاید 3 ماه طول بکشه، واقعا نمی‌کشه. اینا باید خراب کنیم. فقط همین اومده یه ظرفای گردار کوچولو چیز و اینا. یه هم اومده مقدار برای و بقیه هم خودتون مصرف کنید. روزی یه دونه اقلا بخورید. من خودم می‌خورم، فوق‌العاده چیزا خوبه. حالا پشتش هم نگاه کنی، نوشته که همه ویتامین داره، امگا 3 داره، نمیدونم zinc داره، آهن داره، فلان داره، خیلی چیز خوبیه. يفهم لغة الرجل، يفهم واش راهو يقول. أنا ماني فاهمة والو. آره، ویتامینه، چیز فوق‌العاده خوبیه. بعدا لازم هست. یه آدمی هم خودش، شوهر، مامان، حتما، یعنی سوری، آره، اینا. بعد آدم‌هایی که من پنج نفر باشی، پنج تا 50 تا دیگه. أيوة، السلام بكم، مرحبا بكم. مصرف کنید و من بعدا یه فرصتی بازم می‌گیرم. طلة خفيفة. بصمة ومنتدى. چند تا میشه؟ 9 5 9. حالا نه 250 تا. میخوام یه نفر، اگه 5 نفر مصرفش کنن، در 9 5 تا 90 تا. آره، من که 90 تا. می‌خواستم بگم نفر 90. حالا اگه 90 تا، نفر 90 تا باشه، یعنی 3 ماه میشه دیگه، 3 ماه میشه. من تا اون موقع بازم یه پیدا میشه. نه، چیز خوبیه، استفاده کردنش خوبه، حتما چیز کنه. این آقای تماس میگیره، اسمش سمیره، تماس میگیره، ولی آره، هم موبایل تو اینی که با 55 هستش، 55. یادم نیست. حالا بالاخره یادم نیست کدوم. یه شماره پیدا کردم نوشتم، ولی احتمالا موبایل رو زنگ می‌زنه دیگه. اگر هم 2-3 روز نبود، من بریم تماس می‌گیرم. نه، تماس می‌گیره، فقط نمی‌دونم خونه‌ش کجاست. مشکل نیست یه نفر مثلا هر جا باشه. مرحبا بكم، مرحبا مرحبا اللي يدخل، سلامة. ما تنسوش البصمة. يومكم مبارك، منورين جميعا. منور على السلامة بيك. که نمیاره. سلامة، مرحبا غریبه بك. است آخه. من نمی‌شناسم. مرحبا يسم. آره. به به، شاکر شاکر صاحب خانومم. سود. خوبی مامان جان؟ احوال شما؟ به به، قرآن میخوندیم مامان خانم. ما میخواستم عید غدیر زنگ بزنم به شما، عید غدیر. هيا الراجل هذا راهو يهدر في بلاصتي. زنگ بزنم، بعد دیگه اصلا انقدر هذا يضاور قزة فيكم كانينو، معليش. یه ذره بیا پایین تر مامان، یه ذره بیا پایین تر. آها، الان خوبه، الان گوش کرد مامان جون. میخواستم روز عید غدیر زنگ بزنم، عید غدیر، بعد دیگه اصلا نشده. عید سیداست دیگه، عید سیدا. Just you're going to wipe down the surface just there, yeah? And we'll wipe this down now. مامان. سلامة حسنة تيفي، حسناء تيفي، سلام حبيبتي، حفل موفق إن شاء الله. شكرا حسنة. مبارک باشه. مرحبا بك، عسلامة، مرحبا، واش راكي؟ لاباس؟ اه، به به، خاکو جان، خوبی سی؟ احواله؟ لاباس عليك؟ آه جان و قربان، همگی همگان خوب هستی، همتان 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 خوب هستی. استنى نعطيك المفتاح، اسمحي لي. تازه برگشتی؟ تازه راه اومدی؟ مفتاح عندك. شكرا، مرحبا بك، على الزيارة، مرحبا بك. هاو عطيت لك مفتاح، تقدري تدخلي الاخرين هادو اللي يدخلوا عندي من قبل. أنا في مع السخانة. خالد بو، السلام عليكم. سلام خالد، مرحبا بك، أهلين وسهلين بك. نه، همین امروز تشنم شد، خیلی شدید تشنم. مرحبا بكم جميعا. گرم. مساء الخير عليكم. حسناء، الله يسلمك أختي الغالية، كيف فيكتي؟ مرحبا بك وجميعا محبيك. عملت تحلية، تتمنى تعجموا عليها، تهجموا، قريتها تعجموا، تهجموا عليا اخواتي. ان شاء الله اختي حسناء، ان شاء الله ندخلوا نشوفوها. خالد، اهلين وسهلا، كيف حال الحضور؟ لاباس عليهم، راهم كاع واسمو قتلتهم السخانة، كاع موركين وراقدين. اللي دخل يخرج، غير يسلم ويخرج. حسناتي فيها، ها ها تضحك عليا. والله وقت تاع واسمو تاع رقاد، يعني الصح، يعني الحق يتقال. ما تنسوش البصمة، بصمة بصمة، ولا المنتدى دوك ما نهضرش عليه، معليش مسموحين عليه، ما نطلبش بزاف، غير واسمو البصمة برك، ما نكونش أنانية نطلب بزاف. واسمها تيفي ما دارت البصمة، خالد ما دارش البصمة. منورين الدنيا كله. شرفت بمعرفتك حسنة، شكرا اختي الغالية، منورة منورة بك اختي، مرحبا بك. ومن بعد كي نخلص ال live تاعي نروح نهجم على واسمو الفيديو تاعك. منورين الدنيا كلها. دات ال like، بالتوفيق، شكرا. خرج عندي خالد داير like، مازال حسنة. والله وقت تاع رقاد دوكا، même يعني القهوة ما تشهاهاش، ما تحبش تشربها، la crème برك لي والم. راني قاعدة في هنا في القهوة تاع la piscine، ها كاين كل خير، بصح ما جانيش باش ناكل كاش حاجة. العفو حسنة حبيبتي، أنا دخلت نعمل معاك الواجب أختي العزيزة، لأني مسافرة عند أمي، ما عنديش النت بس بالشحن حبيبتي، لأنك عزيزة. الشحن الشحن حبيبتي. أحلى بصمة لعيونك أختي. وين راكي رايحة حسنة؟ راكي مسافرة وين؟ اسمي كنتو bon voyage ان شاء الله. بلاصه هادي وين تروحي تلقاي النت تما وتلقاي الماء وتلقاي électricité، هادو ثلاث حوايج. ولا راكي رايحه l'Europe ما كاش فيها، ما تقدريش على هادو. بصح ولا كي رايحه بلاد تاوعنا ثلاثه الاولويات. احلى بصمه لعيونك اختي. هاي مازال ما لحقت، ليش مازالها 6، معليش. وين راكي رايحة حسناء؟ إلى دولنا ولا إلى دولهم؟ الشحن بالفلوس. أنا وصلت عند أمي حبيبتي. OK، سلمي لي عليها، إن شاء الله كلهم يكونوا بخير على خير. هيا bon voyage عليك، اسمه كما يقولوا انجليزيين enjoy your holiday، وتاني profitez، قعدي شوية مع ماماك. الشحن بالفلوس كيف كيف، واسمو النت كاع نخلصو عليها، بصح غير في البلاد ولا ما عندكش واسمو لازم تشري السيم جديدة وخلاص وتعمريها. باید اینو باید سفارش بدم. اول یه هفته طول می‌کشه بیاد. یعنی یه هفته میاد که خب اینش کاری نداره، خریدنش یه هفته. این که يسلم عليك أختي، لأن يومي مريضة أختي، دعوتكم معها ربي يشفيها. يعني حتى يماتي كيف كيف راهي في حالة. No, we're not the same company. ربي معاها ان شاء الله. هكذا مرة مرة نروحو نزوروهم وخلاص. انا بعاد ما نقدروش، surtout اللي عنده دراري يا حليل يا حليل يا حليل. حتى انايا حبيت نحبط بصح دوك مع الصيف بيك واسمو غاليين، وتاني مع الحالة تاع البلاد السخانة، مرة الماء ما كاش، électricité تروح، يعني راهم قاع يشكو تما، ونزيد انا نروح تاني، والله ما على بالي. نجي كي نخمم على يما نقول نروح، كي نشوف الحالة هذيك نخاف. اسمحي لي راني رايحة أختي الغالية، حفظ موفق للجميع. شكرا لك حبيبتي، شكرا لك حبيبتي حسناء، شكرا على الزيارة مردودة إن شاء الله. يعطيك الصحة، يعطيكم الصحة. تنمر في اللمة تسطاس، إن شاء الله نروح نشوف لك الفيديو تاعك اون بعد نزوركم كاملين كما راكم هنا، ما ننساكمش. يعطيكم الصحة كاع الزيارة تاعكم. ايش هو هذا؟ وين راني وين راني وين راني؟ خالد وقيل خرج، خالد خالد. خالد طلع علينا. بابا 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 بابا. نشرب شوية ماء. هسا تيكت 25. حالا ازش بپرسید اگر که کم میاد من زودتر بگیرم بخرم، تا بخرم یه هفته طول می‌کشه دست من برسه، بعدش هم دیگه حالا خدا میدونه که مسافر پیدا بکنم و اینا. اون خریدنش کاری نداره دیگه. اینکه حالا اگه مثلا زودتر، آره اون موقع اوایل گفتش 10 تا دونه، حالا من 15 تا فرستادیم، بازم من می‌ترسم کم بیاد. حالا دیگه اگه لازم بود. باشه، پس من خبر بده اگه اینو خواستن دیگه. آره دیگه این کمتر چیزی که آدم میتونه پیدا کنه، این موجود هست و در آره. این قرصا رو هر روز بخورم، هم حتما به مامان که حتما بدیم. سوری هم یه بسته داشته، یه بسته سوری بده که مثلا یه 90 تا داشته باشه. بعدا من حالا بعدا باز چون میدونم خوشتون میاد، یعنی اصلا احساس میکنم، اصلا احساس میکنم که این آدم کلسیم رو بدنش کم میشه، فلان کم میشه، آدم مثلا روح چیز حالت کسل. اهلين مرحبا بكم، مرحبا السلامة. مصرف کنی تا من بعدا یه مناسبتی پیش میاد، بعد دوباره میفرستم. حالا این کار ضروری نیست، این چیز مامان ضروری، ولی اگه خوشتون اومد اینا رو میفرستم بازم. این که دم دست بازم کاری نداره. کاری نکردم. یه قرصایی فرستادن. آره، این ببین، تخم کبود. نه، ببین، اتفاقا چیز داره، omega 3 داره، omega 3 داره. اون اومگا 3 که برای کلیه خوبه، هم برای اینکه دقت کردی؟ مرحبا بكم. داره، آهن داره، اومگا داره، اصلا خیلی چیزا داره خوبیه. بعد اصلا ضرر بدون نسخه هم نیست که ضرر داشته باشه. نظر فقط روزی یه دونه. اندازش هم ببین، مثل عین شکل تخم مرغ میمونه. تخم مرغ رو کوچولوش بکنی، 1/3 بند انگشت رو در نظر بگیر، بند انگشت 1/3. مثلا اگه یه ذره مثلا آدم میخواد بخوره، یکم گلو آدم، راه گلو یعنی درشته، برای راه گلو آدم درشته، با آب میخوری، روزی یه دونه. أهلين أهلين، عسلامة، مرحبا بك. حالا منورين بك. بگم. ما تنساش البصمة، جزاك الله خير. تخم مرغ. يعطيك الصحة، تنمية تتصدص. این آقای امروز میاد، فردا میرسه ایران، حرکت میکنه، میرسه ایران، دیگه آدم زنگ بزنه، همون فردا زنگ بزنه، پس فردا. Yeah, I prefer keep that one. So if you just take all the lids, یه مقدارش رو بگی با خودت ببر. just take it all into خودت one بخوری، dish. شوهر بدم. Customer announcement, the line is now closed. The line is now closed. Thank you. قویه. كل شيء يغلق ثورة، القهوة تنتغلق، la piscine دام كيف كيف. نه، این رو داره، از اون کاملتر هم هست. این هم اونا رو داره، از اون کاملتر هم هست. حالا پشتش نوشته، خوبیات پشتش نوشته که چیزایی داره. حتی آهن هم داره برای یعنی هیچ ضرری براتون نداره، ضرری نداره، خود فایده هم حتما داره. آره، یه دفعه. آه، چاکرم آقا جون، نوکرتم. مخلصم. يعطيكم الصحة على الزيارة تاعكم. مبارک باشه ایشالله. يعطيكم الصحة. استنى نشوف شكون اللي يدخل عندي كاع، نسلم عليكم كاع. استنى. آه يلا. استنوا استنوا، من دخل عندي سأعطي السلام. يعطيكم الصحة صبرينا، يعطيكم الصحة. مغربية أم وائل، يعطيكم الصحة تنميرتي. قناة حي بوجبير، تنمير فلان، يعطيكم الصحة. يعطيك الصحة شهوة أم خليفة وتدبير منزلي على الزيارة تاعك، ويعطيك الصحة خالد على الزيارة تاعك. يعطيكم الصحة لمحة حياة على الزيارة تاعك، ويعطيك الصحة كريمة ماغا، كريمة على الزيارة تاعك. يعطيك الصحة حسنة TV تاني على الزيارة تاعك، وقلت خالد شكرا على الزيارة تاعك. خالد وحسنة يعطيك الصحة على الزيارة تاعك تاني. وثاني مرة في الأول في سكربوني شنوري أم وليتي أم وائل، تعطيك الصحة. لا لا، يعطيك الصحة وعسلامة اللي دخل دوكا، ما تنساش بالبصمة ومشكورة عليها. شكرا جزيلا على الزيارة تاعكم، يعطيك الصحة. مرحبا بك اللي دخل دوك تاني. شكرا اللي دخل وخرج، وتاني يعطيكم الصحة. كي دخل ما خلا واش من بنا خلا، هذيك كلمة اللي نقولها ونعاودها. الشغل زعما كي واحد يروح يدخل دار الناس بلا ما يسلم، بلا ما يدير تحية، هذه الناس اللي وقبول يديروا هكذا. معليش، كل واحد وعقلية تاعو، كل واحد والتربية تاعو. نتقبل كل شيء في هذا اليويو مهما كانت الأحوال. حنا رانا هنا، راني هنا وراني معاكم، وبكم اللي نكمل، وبكم لا بكم نحبس. إن شاء الله غير الخير يكون بيناتنا. إن شاء الله أنا نقدم لكم غير حاجة اللي تعجبكم، اللي تجي، وتاني نقدم لكم الحاجة اللي نحبها، واللي نشوف تخرج عليا غير حاجة مليحة، حاجة اللي تستفيدوا منها. ودينيغ ثاني مرة في اللون سكابيني ديك شنورين ندير في اللام ب4 ثمار الدونيف كنت غوك تنجحم الحياة نوان يوتيوبر إن شاء الله تنجحم تربحم سكابوني الحسنية ديال وضع لبغا الناس ديال وضع لبغا بوليس. سكابوني استخدام من تحرايمي في يبس اتعكسد في الناس، يبس أزديبان وبريليس. أتمنى أوك أربح أوك سكابوني الحسنية كدنيا. أتمنى لكم النجاح والتوفيق والازدهار لقنواتكم إن شاء الله. كاع اليوم يدخلوا عندي يزوروني، راني رايحة نزورهم وندير لهم مشاهدات والتعليقات واللايكات، ما ننسى حتى واحد ولا نسيت كاش واحد. فضلا وليس أمرا، ذكروني، بعثوا لي message، تقولوا لي بلي ما دخلتيش ورايحة ندخل بلا مزيتي. هكذا ما ندخل حتى على حتى واحد، اللي يدخل داري نرجع له الزيارة تاعو بزيارتين ولا أكثر. واسمو والدليل، تسقسيو كاع اللي يدخلوا عندي هنا ولا ندير لهم مشاهدات ولا لا لا، راني ندير كل مقدوري باش نفرح كل واحد اللي يدخل عندي هنا القناة تاعي. شكرا عليكم، زادوا دخلوا الزوج، مرحبا بكم. بصمة غير بصمة، نسقط غير بصمة هذا مكان، ونزيد كلام تاعي. هيا يدخل ما خلا واش من بن ما خلا. يعطيكم الصحة. هاي هذه هي اليويو تاعنا، هذه كيف تمشي. هاي أوه هكذا فانا في مرة في الأول كنت تجاوب بالخير بالربح إن شاء الله. على لهنا ثلاثة غوري ثمانية في الأول إن شاء الله. هيا بسلامة، باي باي، مع السلامة.